Begleite die grüne Pfanne auf ihrer phänomenalen Entdeckungsreise. Erlebe bunte Kulturen, fremde Küchen, neue Lieblingsgerichte und ganz besondere Menschen mit Pfannenliebling. Grüne Pfanne in Hannover. أنا اسمي ماجدة علي من القاهرة وأنا النهاردة موجودة عند ابني في هانوفر في ألمانيا وأنا عندي غير أحمد عندي أميرة كمان بنتي وليا ثلاث أحفاد وأنا ساكنة في الزيتون في القاهرة ومن هواياتي بحب المطبخ والطبخ والحاجة الجديدة اللي بحبها واللي حببني فيها ابني اللي هي لعب الرياضة هو شجعني عليها ف شغالة فيها في الرياضة يعني وبلعب ايروبكس والحمد لله كله تمام. Ich habe heute das Lieblingsgericht gekocht von meiner Mutter, weil sie zu Besuch hier ist. Also das bedeutet, sie ist die Königin hier. Das bedeutet auch, sie sitzt, natürlich gibt mir ein paar Anweisungen, dass das auch das perfektionieren kann, wie sie das möchte, aber sie darf nicht in der Küche stehen. Das kommt bei mir nicht in Frage in meiner Wohnung. أكتر أكلة بحبها اللي احنا عملناها النهاردة اللي هي الفتة واللحمة والبامية دي من أحلى الأكلات اللي أنا بحبها واللي أولادي بيحبوها كفاية؟ تمام أوكي تمام. أنا اخترت الأكلة دي لأنها أكلة مميزة كل المصريين بيحبوها لأن هي بتفكرهم بالعيد الأضحى اللي عندنا في القاهرة فكل الناس كل البيوت بتعمل الأكلة ديت فدي تبقى محببة هما مش دايما بتتعمل مش دايما بيطبخوها بس هي بتفكرنا بالعيد فأنا بحبها عشان كده والبامية بحبها لأن أسرتي كلها بتحبها أحمد الأكلة دي من الأكلات اللي أنت بتحب لما تيجي مصر لازم أعملها لك أه صح عندك حق البامية بنجيب بصلة ونحمرها نص تحميرة في السمنة وبعدين نحط الصلصة وبعدين نحط البامية وبعدين نعمل خلطة نحطها قبل ما نطفي على البامية عبارة عن ثوم وفلفل أخضر ونحط التوابل ملح وفلفل وبهارات وجوزة الطيب ونحطها مع الثوم والفلفل الأخضر ونحط الخلطة دي على البامية تغلي شوية ونطفين عليها وتبقى البامية خلصت تحفة تحفة لو اتحطت عليها ليمون بقى بالرغم ان انا قلت ان انا بحب المانيا وجوها وناسها لكن برضو بحب بلدي اللي هي القاهرة اللي هي مصر لانها بلدي وبلد اهلي فيها وبنتي موجودة فيها ودول وأهلي كلهم دول عزاز عليا جدا وقريبين مني ما أقدرش أعيش من غيرهم ومهما ألف في بلاد العالم كلها لازم برضو أرجع لبلدي اللي بحبها اللي هي مصر روعة برافو أنا شفت فيلم أحمد اللي قبل كده كان عجبني جدا وكنت منبهرة بيه وبإخراجه وبتصويره فما كنتش أتخيل إن هتحط في الموقف دوت وإن يتسجل معايا بالذات إن أنا من القاهرة ولابسة زي إسلامي فدي هتبقى حاجة جديدة بالنسبة لحد من ألمانيا إن هو يشوف الفيلم دوت فهتبقى حاجة جديدة وجميلة إن شاء الله ويا رب تعجبهم Meiner Mutter bedeutet mir zu viel. Ich kann das in Worte nicht fassen, glaube ich nicht. Es ist Ursprung meines Lebens. Das ist, wo ich komme. Wo meine Wurzel. Ich glaube, ich bin nicht so verbunden mit Nation, Land oder was auch immer. Ich bin aber verbunden mit meinen Wurzeln. Und von meinen Wurzeln bleib momentan als stärkster Wurzel überhaupt meine Mutti. Ja. Mm-hmm.
حسيت برهبة طبعا. حسيت بقلق وبرهبة طبعا لان اول مرة اعمل انترفيو مع حد. فكنت قلقانة يعني بس اتبسطت معاكي جدا. شكرا. عفوا. بالهنا والشفا. Dir hat das Lieblingsgericht gefallen? Du möchtest mehr über die Rezepte und die Menschen im Porträt erfahren? Dann besuch uns auf Facebook oder www.pfannenliebling.de. Bleib würzig!